كفايه كده يا جماعه اهو الفطير في اثناء ايه احنا بننفذ كده. دي العجينه اهي ما شاء الله، الفطيره كيلو كيلو على الميزان، لسه بقى ما حطينالهاش اي حاجه. تمام عندنا كده اهو، لسه يا دوب بنفرد اهو الاول، نعمله طبقات فوق بعض كده وبعد كده نشوف هنعمله ازاي اهو. يلا ما اشتغل وكده بنفرد العجين. لسه ده اول ايه، اول فرده، لسه بقى كده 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 كده، لسه بقى معانا ايه الفرده التانيه برضو ما نخلص. ادينا ايه ناخد التقريصه بعد ما ناخدها كده نفردها بالطريقه دي. لسه بقى ايه شايفين العجين عامل ازاي، عامل فقاعات ازاي، تحس ان هو زي الملبن ما شاء الله يعني. بنفرد اهو، شوف بقى هنعمل ايه بعد كده. شايفين الفطيره لما اتفردت قد ايه، حطي اهو. بصوا بقى يا جماعه كده ايه اهو، معايا دي السمنه والزبده الفلاحي، سمنه والزبده الفلاحي اهو. نفرد كده بالشكل ده كده اهو. نجيب شويه كمان. يا جماله يا جماله، يا رب كفينا شر العين. الناس بقى اللي عماله بتقول لك ايه انت في كل حاجه شغاله، طالما اجيب الجنيه ها عادي. جيب الطبقه دي كده اهي، نفرد قوي كده قوي قوي كده اهو، عشان يبقى ايه زي ما انتم شايفين كده. شايفين ايدي باينه منه خالص ازاي اهي، شايف ايدي رقات اهي، شايفين ايدي عامله ازاي اهو بالشكل ده كده. سيدي وصال زاد عليا حنين وابن جمال، عيش دي وانت نسيم، ده انت النسايم ياني. زي ما شايفين كده نجيب بقى ايه الطبقه دي كده. خد ايدك كده معايا ثواني. خلاص يلا بص بقى. الله دي جت زياده، دي مش مشكله، دي نشيلها نحطها في فطيره تانيه اهي. دي اهي نفرد قوي كده. بص لما نشد بقى نشد كده اهو اهو، كل طبقه عشان معاكوش الدنيا اهو. اهم حاجه طبقات كده. مفيش رقه عندي ما يبقاش فيها السمنه بالشكل ده كده. اروح لما بالشكل ده كده اهو. اهي نجيب صينيه بقى احطها فيها ترتاح بس حوالي على نص ساعه او ساعه، واروح احطها في الفرن بقى نشوف هندهنها بالايه، برضو بالقشطه. كده اهو خلصنا الفطير كله بالشكل اللي انتوا شايفينه ده.
بالشكل ده كده. هنطلع بقى نسويه. يا جماعه اهو يا دوب هندخل الفطير على الفرن كده اهو. فردنا الفطير في الفرن اهو، فردنا فوق اهو، حاطه واحده في الفرن اهي، وهنشتغل واحده فوق وواحده تحت اهو. اللهم صل على النبي. شايفين الشكل؟ بسم الله ما شاء الله. فطير فلاحي بالزبده والقشطه والسمنه البلدي. اللهم صل على النبي. يلا يا جماعه نحاول الفطير بتاعكم سخن اهو. شايفين الفطير مورق ازاي؟ طبقات طبقات اهو. بسم الله ما شاء الله. فطير في الفرن اهو زي ما انتم شايفين كده. حاجه سخنه وحاجه بقى بالزبده والقشطه الفلاحي بالسمنه البلدي. احلى فطير بمناسبه شم النسيم. يلا ماركة الرحاب بيقول لكم كل سنه وانتم طيبين. فطير عامل ازاي؟ ما شاء الله ما شاء الله. كده خلصنا يا جماعه الفطير بتاعنا. عاملين كميه ما شاء الله اهي. شايفين الفطير عامل ازاي؟ بنحط اهو فوق بعض طبقات، كل طبقه فيه كيس النايلون كده عشان ما يتكسرش. كده خلاص خلصنا زي ما انتم شايفين كده. وكل سنه وانتم طيبين. شم نسيم سعيد عليكم اهو. بسم الله ما شاء الله. طبعا انا لسه ما خلصتش، بس انا على الاقل يعني كده هختم معاكم الفيديو زي ما انتم شايفين كده. لسه ما خلصتش، لسه معايا كتير يعني، بس على الاقل يعني بختم معاكم الفيديو واوريكم الفطير عامل ازاي. ما شاء الله. وكلته مورق. فطير فلاحي بالزبده بالسمنه البلدي والقشطه ما شاء الله. بالف هنا اللي هي. متنسوش بقى اللايك والاشتراك معايا في القناه وتفعيل الجرس.